السلام عليكم، مرحبا بكم عندنا ال marché تاع المالح. كما راكم تشوفوا الماغري الحوت راه غالي وكاع رانا نجامبو فيها واسعارها طالعه بزاف، ما نعرفش كاع فاهمين حنا من الكورونا شوها غالية، ما نعرفش فاهمين هاد الاسعار كاع. ومرحبا بكم عندنا في المالح. بالنسبة لاقبال المواطنين في شهر رمضان على لا لا، الحمد لله يا ربي، المواطنين راهم يجوا ويشروا malgré tout كاين الغلا وكاع. حنا نطلبوا من السلطات وكاع شوية دعم، شوية يشوفوا هذا المشكل تاع الاسعار راهي مرتفعة وكاع باش يديروا لها حل ان شاء الله، وهذه هي.